السلام عليكم. حاب نوريكم منا ملعب تدريبات كيف يبان من الستاد. هو ملعب تدريبات دائما في ملعب تيزي وزو مع قناة المهندس المعماري. هاي الطريق l'autoroute، هذه بوخالفة، وهنا رانا في dernier étage تاع الستاد. Voilà وهذا ملعب ألعاب القوى هذاك. هكذا يبدو من الفوق. ملعب تدريبات قريب بزاف لوسمو الطريق، mais معليش يعطيكم صحة.